أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله وكفى بالله حسيبا. ما ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وكان الله بكل شيء عليم.
اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو وكان في المؤمنين رحيما بسم الله الرحمن كلا سوف تعلمون ثم
لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله